من أدام ذكر الموت رق قلبه وصلح عمله ولم يتجرأ على المعاصي ولم يضيع الفرائض ولم تغره الدنيا بزخرفها وهانت عليه المصائب واشتاق إلى ربه وإلى جنات النعيم. ومن نسي الموت قسى قلبه وركن إلى الدنيا وساء عمله وطال أمله. فأكثروا رحمكم الله من تذكر الموت فإنه أعظم المواعظ. قال صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات.